ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب وطبيب قلوبنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فقد قال الله تعالى في كلامه المجيد وفي فرقانه الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلى عليه وآله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله الحمد لله ولا إله سبحان الله الحمد لله ولا إله नहीं है दो जहां में मिसाले मोहम्मद नहीं है दो जहां में मिसाले मोहम्मद जमाले खुदा है कमाले मोहम्मद सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।